السلام عليكم، مرحبا بكم متابعي قناة فكرة الأعزاء. هناك كثير من الأشخاص الذين يهتمون بتزيين الأسقف، وأكثرهم يركز على تزيين سقف المقعد أو سقف غرفة النوم، ويترك سقف الحمام للسيراميك، وذلك في أغلب الأحيان يعود سببه إلى الخوف من تسرب الماء الناتج عن الأبخرة. لا تقلق بعد الآن، هناك مواد تقوم بحماية الأسقف من تسرب الأبخرة. كل هذا سيكون في شرح اليوم، تابعوا معي. كما ترون هذا هو الشكل الذي سيكون في شرح اليوم، على شكل أمواج بمواد بلاستيكية تقاوم من الأبخرة الناتجة عن الاستحمام. بسم الله، نبدأ على بركة الله. كما ترون هذا هو السقف، كان مطلوب بشيء آخر في السابق. أقوم بطلائه باستعمال صباغة من نوع مائي، من نوع مائي يكون بلاستيكي، من الأفضل يكون من أنواع بلاستيكية، أو صباغة عادية من الأنواع المائية. يمكنكم إضافة إليها أيضا الورنيش أو كولا غريفي حتى تجعلها بلاستيكية، فهذا يبقى اختياري. بالنسبة للملون، ضعوا الملون الأسود من الأنواع المائية مع القليل من الملون الأزرق، ثم نقوم بتلائه باستعمال الرول وفرشاة بهذا الشكل بطريقة عادية معروفة، ونتركه ليجف لمدة معينة على حسب الجو. بعد أن جف السقف لمدة 24 ساعة نقوم بطلائه باستعمال كولا غريفي أو الورنيش، نوع من الغراء شبيه بغراء الخشب، لكنه غراء خاص بالدهانات، عبارة على مادة بلاستيكية شفافة. كما ترون يظهر لونها أبيض، لكن عندما تجف يصير لونها شفاف. نقوم بطلائه باستعمال الرول. وبالنسبة للإخوة الذين لا يعرفون كيف تفاصيل أكثر، يمكنهم زيارة الرابط الموجود أسفل هذا الفيديو في صندوق الوصف، فيه تفاصيل عن الورنيش ما هو أو كولا غريفي. ثم نترك الورنيش ليجف لمدة ساعة على حسب الجو. وصلت إلى مرحلة تحضير المواد التي سنحتاج إليها. كما ترون نحتاج إلى ماط ليسانس أو صباغة زيتية غير لامعة، من دون لمعة أو من غير لمعة بهذا الشكل، ثم نقوم بصبها. يمكنكم قراءة الوصف الخاص بهذه الصباغة. نصب قليلا على حسب المساحة التي نود طلاءها. فأنا شرحت في فيديو سابق كيفية الحصول على مادة الزمط، لكن هناك بعض الإخوة يرون هذا الفيديو لأول مرة فلا يعرفون من أين يبدأون. وأيضا يمكنكم استعمال مادة جليز معروفة جدا في الدول الأخرى. ثم بعد ذلك نضيف زيت الكتان خاص، مصنوع من بودرة الكتان، فهو معروف أيضا. نستعمل هذا الزيوت في الخشب لنحافظ عليه من التسوس وعوامل الجو. نصب قليلا في الصباغة كما ترون بهذا الشكل، ثم نقوم بمزجها جيدا. فهذه هي مادة الزماط، سهلة جدا، لا تحتاج. وهي الجيد في أننا نتحكم في ليونيتها على حسب صب كمية أكثر من زيت الكتان أو قليل من زيت الكتان. أنا صبت هنا كمية قليلة لأن السقف صغير. ثم نستعمل ويت سبيريت. كما ترون هذا هو الويت سبيريت أو غاز مفلتر أو التوربنتين، على حسب الأسماء تختلف، لكن على ما أعتقد أن الاسم العالمي له هو الويت سبيريت. ثم نصب كمية قليلة بهذا الشكل. فهذه هي مادة الزماط، صارت جاهزة للاستعمال. يمكننا تلوينها بألوان على حسب الاختيار، من ألوان زيتية. وهذه هي مادة الزماط، وإن شاء الله نبدأ على بركة الله. ثم نقوم بعملية التطبيق باستعمال فرشاة كما ترون على السقف المهيأ. فنقوم بطلاء مادة الزماط بهذا الشكل. فيمكنكم طلاء باستعمال فرشاة من الحجم الكبير، فيكون أفضل إذا كانت المساحة كبيرة. فبالنسبة لهذه المساحة فهي صغيرة، أستعمل فقط فرشاة من الحجم المتوسط. ثم نقوم بعمل بعض البقع بهذا الشكل كما ترون باستعمال خرق من القطن يكون لين. نقوم بغمس الخرق في التربنتين أو الويت سبيريت، ونقوم بعمل بقع. هي أساس هذه الطريقة. كما ترون دائما نحاول عمل بقع بشكل دائري أو بشكل بيضاوي على حسب الأشكال. بهذا الشكل دائما نقوم بتغميس الخرق في التربنتين أو في الويت سبيريت، ثم نقوم بعملية المسح بهذا الشكل حتى نحصل على بقاع شبه دائرية بهذه الأشكال التي ترون. هذه هي الأساس للحصول على الأمواج كما ترون.
نحاول ألا نظهر اللون الأسود كثيرا كما فعلت الآن، يعني نحاول فقط بجر اللون أفضل من عمل شكل دائري. دائما نترك قليل من اللون الأبيض في وسط الدائرة، فبهذا الشكل سأرجع القليل من اللون أيضا، سنحتاج إليه في الأخير كما ترون بهذا الشكل. فطريقة سهلة ورائعة جدا، يمكنكم استعمالها أيضا على الجدران وفي عدة مساحات، فهي شبيهة بديكور السابلور. من يعرف ديكور السابلور الجميل جدا. ثم هناك دوائر، يعني نقوم بعمل دوائر كبيرة ودوائر صغيرة على حسب المساحة حتى نحصل في الأخير على هذا الشكل الذي ترون. ثم نقوم بعمل أمواس صغيرة في وسط الدوائر بهذا الشكل، باستعمال الخرقة بشكل طولي في جهة واحدة أو أحيانا من جهة إلى أخرى بهذا الشكل. فالطريقة سهلة جدا، ومادة الزمط يعني لا تجف بسرعة، أي لا يمتصها الحائط، تساعدنا للعمل ويمكننا التحكم فيها كما نريد. يعني إذا أردنا، يعني كانت مساحة كبيرة، نضيف مادة زيت الكتان يعني أكثر. ثم في هذه العروق الكبيرة أيضا نحاول إقلال بمسح بعض الخطوط في الوسط. ثم نقوم بأخذ الفرشاة ونقوم بعملية الدمج قليلا في اتجاه الأمواج بهذا الشكل حتى نحصل على هذا الشكل في الأخير. بهذا نكون قد أتممنا هذه الحلقة. لا تنسوا الضغط على زر لايك ثم اشتراك بالقناة حتى تتوصلوا بجديدنا.